السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الليلة ال17، وسبحان الله لعلي هرجع شوية لسورة الكهف، لأن كان في أمور كنت عايز أذكرها. وبعد كده إن شاء الله بكرة غالبا دخلنا في سورة النور. إن شاء الله بكرة الدرس هيبقى أكثر للبنات. فالحديث عن أبي بن كعب رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن موسى قام خطيبا في بني إسرائيل فسئل أي الناس أعلم؟ فقال أنا. فعتب الله عليه إذ لم يرد العلم إليه، فأوحى الله إليه أن لي عبدا بمجمع البحرين هو أعلم منك، هو أعلم منك. فأول حاجة تتعلمها، اعرف ان وما اوتينا من العلم الا قليل. ما تعملش نفسك فزلوك. ايا كان المكان اللي انت اشتغلت فيه ففي واحد افضل منك، ايا كان العلم اللي انت تحصلت عليه ففي واحد افضل منك. زي ما الامام احمد بن حنبل قال: مع المحبره الى المقبره. انت بتموت وانت لم تحصل من علم الدنيا الا يعني فتات الفتات. فما تعملش نفسك جامد، ما تعملش نفسك جامد. لما حد يسالك على حاجه تواضع. يقول لك: العلم ثلاثه اشبار، من تعرف على اولها تكبر. تلاقي كل كلمه وعشان كده بيقول لك ده العلم، ده العلم الافقي اللي بيمشي ياخد ايه، زي شيخ جوجل كده. تمام. من تعرف على اولها تكبر. اول ما تساله يقول لك: البتاعه دي ذكرت في كذا، البتاعه دي ذكرت في كذا. فانت تواضع لله عز وجل. فمن علم اولها تكبر، ومن علم ثانيها تواضع. ده يحس ايه ده؟ اللي انا بقوله ده كان حاجه بسيطه قوي، مش عميقه. واحد سالني سؤال ما عرفتش ارد عليه، مع اني كنت فاكر ان انا جامد تنين. ومن تعرف على ثالثها علم بأنه لا يعلم، علم بأنه جاهل. العلم كبير جدا، فأنت تواضع لله عز وجل. والعلم نعمة من الله عز وجل ينعم بها على المرء، ينعم بها على المرء. الله عز وجل قال: إذا أراد الله بعبد خيرا فقهه في الدين. الله عز وجل قال: إنما يخشى الله من عباده العلماء. العلماء أكثر الناس علما بالله، فأكثر الناس خشية. فسيدنا موسى لما سئل كان المفروض يلجئ العلم إلى الله عز وجل. وهو ما كانش قصده حاجة، لأن هو كان النبي في هذا الزمان. فلما سئل يعني باي ديفولت قال: نعم أنا. الله عز وجل عتب عليه أن لم يقل الله أعلم. فالله عز وجل دله على سيدنا على الخضر. فأوحى الله إليه أن لي عبدا بمجمع البحرين هو أعلم منك. وإذ قال موسى لفتاه: لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبة. لو أنت عرفت أنك جاهل أو تجهل بشيء، لا تتكبر في أنك تتعلمه، لا تتكبر في انك تتعلمه. سيدنا موسى اول ما علم ان في حد اعلم منه، مشي جري سعى اللي هو يبحث عن ذلك الامر. ولعل انا ليا تجربه مع المساله دي، وانا كنت من الناس اللي هي الفهلويه اللي بيتكلموا في كل حاجه، لغايه لما جه شخصين كل واحد منهم قال لي كلمه. الكلمه دي لو تلقيتها كمعظم الناس كان زماني دلوقتي برضو مش في المكان اللي انا فيه. تمام. واحد منهم قال لي: يا احمد انت بتتكلم في كل حاجه. وتاني واحد قال لي: انت متكبر على الفاضي. وسبحان الله الاثنين دول كانوا ذو شأن. فانا لما اول ما سمعتهم حاولت افهم اكتر، والله ما لك الحمد عدلت بعد كده، فبقيت بحاول اتكلم بس في اللي انا اعرفه. وانا حتى بتكلم اللي هو انا ما اعرفش حاجه، انما اوتيت من العلم قليل جدا. فلما حد يجي يكلمني اقول له: هذا فضل الله، هذا علم الله، وهكذا. فانت لو عرفت انك غلط لا تتكبر. احنا هنموت هنموت، احنا بني ادمين، بني ادمين وخلقنا بنقص في كل حاجه. فانت اولا تلجئ العلم الى الله. اذا علمت انك اخطات اسعى وجد في انك تعرف الصح. واذ قال موسى لفتاه: لا ابرح، انا مش هستريح، مفيش جد واجتهاد حتى ابلغ مجمع البحرين او امضي حقبه، انا همشي هكمل. فحديث ابي بن كعب ابن كعب رضي الله عنه كمل قال: موسى يا ربي فكيف لي به، اللي هو الخضر. قال: تأخذ معك حوتا فتجعله في مكتل. تاخد حوت وتحطه اللي هو بقى عشان العلامة. فحينما فقدت الحوت فهو ثم، هو هناك ده مجمع البحرين، ده المكان اللي هتلاقي فيه الرجل الصالح. فأخذ حوتا فجعله في مكتل ثم انطلق، وانطلق معه بفتاة يوشع بن نون، حتى إذا أتيا الصخرة وضع رؤوسهما فناما، واضطرب الحوت في المكتل اللي هو خرج بقى، فخرج منه فسقط في البحر، فاتخذ سبيله في البحر سربا كما قال الله عز وجل. وأمسك الله عن الحوت جريه الماء وانطلق زي ما هو قيل في القصة. فدي كانت العلامة. وبعد كده مشوا ورجعوا تاني المكان اللي هم فقدوا عنده الحوت، وكانت دي العلامة. بعد ما كملوا رجعوا تاني. فسيدنا موسى وجد رجل فسلم عليه موسى. الخضر قال له:
سيدنا موسى لما قال له السلام عليك فقال الخضر وأن بأرضك السلام، قال أنا موسى. قال موسى بني إسرائيل؟ قال نعم، أتيتك لتعلمني مما علمت رشدا. عارف هدفه، عارف هدفه أنا جاي ليه. فأولا تلجئ العلم إلى الله، إذا علمت أنك أخطأت بادر في الرجوع وبادر في العلم. تمام، تواضع تواضع تواضع. الشبر الثاني تواضع، من تواضع لله عز وجل رفع شأنه. فانت رحت خلاص. قال نعم، قال اتيتك لتعلمني، انا جاي تلميذ هنا، لتعلمني مما علمت رشدا. شوف بقى رد الخضر، قال انك لن تستطيع معي صبرا، صبرا يا موسى، اني على علم من علم الله علمنيه لا تعلمه انت. تمام، هو بيقول له اللي عنده انت مش هتقدر تصبر على اللي انت هتشوفه. فقال يا موسى اني على علم من علم الله، ألجأ العلم إلى الله عز وجل. يا موسى إني على علم من علم الله علمنيه، ألجأ العلم إلى الله عز وجل. ذلك الفضل بيديه، إذا شاء عطل دماغك فلا ما لا فهمت ولا عملت. مش أنت الجامد، الله عز وجل يعطل عندك حاسة الفهم، ما يخليك مجنون. هي عندك يبقى عندك زهايمر، يبقى عندك عدم تركيز، يبقى عندك اللي عندك. فشوف شوف الادب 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 الادب. قال اني على علم من علم الله علمنيه لا تعلمه انت. وشوف بقى، شوف الجمال، قال وانت على علم من علم الله علمكه الله لا اعلمه. فهو مع ان ده اللي الله عز وجل قال لسيدنا موسى يروح له عشان يعلمه. فشوف قمة الأدب. وشوف اللي احنا دلوقتي بنعمله، أنا عارف أنا عارف أنا جامد خد مني أنا بس. لا، الدنيا مش كده. إني على علم من علم الله علمنيه لا تعلمه أنت، وأنت على علم من علم الله علمكه الله لا أعلمه. فين سبحان الله، الله عز وجل جعلنا شعوبا وقبائل نتعارف فنكمل بعضنا بعضا، مش كل واحد مع نفسه. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض. فالقصة انك ازاي تبقوا تكملوا بعض، كل واحد يكمل نقص التاني فالدنيا تقوم. فارجع العلم الى الله. اذا علمت بخطأ فجد واجتهد انك تتحصل على العلم الصالح، وتلجئ دائما العلم الى الله وتتأدب مع الله عز وجل، فانك لم تؤت من العلم الا قليل. فقال موسى ستجدوني ان شاء الله صابرا، لان العلم يحتاج صبر ومصابرة، صبر ومصابرة. ولا أعصي لك أمرا، طالما أنا هتعلم هسمع الكلام. فقال له الخضر فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكر. ده اللي احنا اتفقنا عليه، هتشوف حاجة اصبر. تمام، اصبر. فسبحان الله، شوف النقاط دي كلها نقاط تعلمك ازاي تتعلم وازاي تلجأ العلم إلى الله عز وجل. وانك بعد ما تاني تنسب العلم الى الله عز وجل، وانك انت لا تتكبر في معرفة الخطأ، وانك تكد وتجتهد، وانك تتواضع لله عز وجل. انك تصبر بقى، انك تصبر على العلم. معظم الناس يقول لك انا خلصت ده وما جاليش شغل، انا عملت ده ومش عارف ايه. ما هي القصة بس انت عندك اولويات، والاولويات دي كل واحدة ليها وقت وليها منهج، والتتابع كان عملوه ديما وموجودة عندك في الكالندر وموجودة عندك في الجدول بتكرر. الله عز وجل لا يضيع اجر المحسنين. وتكلمنا في قبل كده في موضوع الرزق. فشوف بقى وهو ماشي سيدنا موسى ماشي مع الخضر فانطلق حتى اذا ركب في السفينه خرقها. هو بالنسبه لسيدنا موسى، هو خلاص الخضر اتفق معاه حتى احدث ذلك منه ذكرى، بس هو ما قدرش يشوف الغلط ويسكت. شوف النبي صلى الله عليه وسلم قال من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه. احنا دلوقتي كل شوية على الريلز والشورتس والتويتس وبتاع، ومحدش بينكر على حد وكله في البطيخ. طب ما احنا هنسأل يا جدعان، هنسأل. أمر بمعروف الذين إن مكناهم في الأرض، النهارده قرئت مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. فانطلق حتى إذا ركب في السفينة خرقها، ما قدرش يستحمل. قال خرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا، ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسر. وبعد كده فسرها له لم يتركه على جهل. وقال أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت. ده يقول لك أنك دايما تسأل ورا الشيء. واحد عمل حاجة وأنت عارف اللي هو على علم، اسأله، استفسر منه وبأدب، استفسر منه وبأدب. فيمكن في حاجه انت مش شايفها. عشان كده القاعده الفقهيه بتقول لك الحكم على الشيء فرع عن تصوره. يعني انت لو ما عندكش تصور الشيء في الفقه ما تقدرش تحكم عليه،
لو مش ما سألتش الشخص على 1، 2، 3، 4، 5، 10 عشان تتصور المسألة، ممكن تحكم حكم غلط. فقال له: أما السفينة، أنا عارف اللي في ملك وبيأخذ السفينة من الناس، فحبيت اللي أنا أرتكب المضرة الأخف عشان أشيل المضرة الأعظم، أخرق السفينة عشان ما تاخدش أكل عيشهم. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وده يعرفك حتة اللي هو يعني انك دايما يبقى عندك حته حته المساله انك تقيم الامور. انت عارف اللي فيه شر وفيه اشر، ازاي تشيل وانت في الامر بالمعروف والنهي عن المنكر، ازاي تشيل الشر، تشيل الاشر حتى لو شر صغير حصل. واحد بينتحر الطريقه اللي قدامك انك تديله بالبنيه يغمى عليه، اديله بالبنيه يغمى عليه مقابل لو ما يموتش. وده لا يأتي لك إلا بالعلم. عشان كده دايما الناس، الله عز وجل ابتدأها: فاعلم أنه لا إله إلا الله قبل أن تستغفر لذنبك. لأنك لو لم تكن على علم كيف تستغفر، تعمل بقى أوراد، والأوراد توصلك إلى اليقين، واليقين ده اللي أنا مش محتاج أعبد ربنا، واللي أنا أبقى قاعد يقول لك أنت بتصلي فين، يقول لك أنا قاعد هنا وبصلي في الكعبة والقلم رفع علي. لا، فاعلم أول حاجة علم الله عز وجل. علم علمنيه من علم الله. وانت بتتكلم على انبياء، بتتكلم على ناس عظيمه، مش بتتكلم على حد ملهوش اي 30 لازمه بما فيهم انا. وبعد كده تاني، عينيه ما قدرتش تاخد على الغلط، فانطلق حتى اذا لقي غلاما فقتله قال: اقتلت نفسا زكيه بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. فراح مفسرها له: واما الغلام فكان ابواه مؤمنين فخشينا ان يرهقهما طغيانا وكفرا. لو انت شوف الايات، لو انت مؤمن بالله وصابر معاه والكلام ده كله، الله عز وجل يدافع عن الذين امنوا. اليس الله بكاف عبده؟ الله عز وجل يكفيك بامور انت لا تراها. وعسى ان تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. فانطلقا حتى اذا اتيا اهل قريه استطعما اهلها فابوا ان يضيفوهما فوجد فيها جدارا يريد ان ينقض فوجد فأقامه. سيدنا موسى لا، الناس دي بخلة. فسيدنا الخضر لعلمه من علم الله قال: لو شئت لاتخذت علي أجر. سيدنا موسى قال إيه بقى؟ ذاك فراق بيني وبينك، خلاص. وفسرها له قال: أما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة. غلامين لسه صغيرين يتيمين في المدينة، وهم مثلا كانوا في قرية. بس الله عز وجل يقدر الأقدار 50,000 سنة قبل أن تخلق السماوات والأرض. وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا. وكان أبوهما صالحا. اللي هو الذين تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله. تقوى الله عز وجل هي صلاح كل شيء. وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. فأنت شوف سبحان الله عز وجل، كل الحاجات اللي حصلت ظاهرها شر، ولكن قدر الله عز وجل كله خير. ولكن انك بتستعجل، وعسى ان تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. سبحان الله. عامل بالظبط دايما المثل اللي اضربه: واحد طول حياته بيحوش عشان يطلع رحله في جزر المالديفز، فبعد ما حوش وحجز التذكره راح المطار لقى الطياره طلعت، بقى راح قعد على الارض وقعد يعيط. الناس جت قالت له: مالك مالك مش عارف ايه، شقى عمري وبتاع وكنت عايز اسافر. قال له: انت كنت طالع طياره طياره ايه؟ قال لهم: طياره فلانيه. قال لك: يا عم احمد ربنا دي الطياره ولعت في الهواء. فانت تعلم، تعلم عن الله عز وجل الذي خلقك فييسر امورك فينعم عليك في الدنيا ثم يرزقك الجنه برحمته. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.